الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. من يملك السمع والأبصار؟ لا إله إلا هو. من يعلم السر والجهر؟ لا إله إلا هو. ونشهد أن لا إله إلا هو ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. ويونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. إخواني بدن ضعيف وزاد قليل والصراط دقيق والميزان عديل والحاكم رب جليل والقيامة قريب. ويقول آدم صفي الله نفسي ويقول نوح نجي الله نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي ويقول داود خليفة الله نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي ويقول رسولنا وشفيعنا محمد رسول الله يا رب أمتي. ويقول الجبار جل جلاله وعم نواله عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من قعد وقام. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أول الصحابة وأفضلهم بالتحقيق خليفة النبي بلا فصل إمامنا أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى مزين المنبر والمهراب الزاهد الأواب الناطق بالحق والصدق والصواب الذي كان رأيه موافقا بالوحي والكتاب الشهيد المظلوم في المهراب إمامنا أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان جامع آيات القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة الفرقان إمامنا أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف والقضاء وناشر العلم والهدى أنيس النبي في البليات والمصائب مظهر العجائب والغرائب أسد الله الغالب إمامنا أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى سيدين السندين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى سيدات الطاهرات الأربعة
بنات النبي أم خير البرية زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة وعلى آل بيت المطهرة خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهن وعلى عمي شريفين المكرمين المعظمين عند الله والناس سيد الشهداء الحمزة وسيدنا العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى كل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم تعادلوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.